بسم الله. وقيل انا غادي نولي نباتيه. عاشبه؟ لا، نباتيه. دابا حيت الحيوانات ملي كنذبحوهم باش ناكلوهم راه كيتعذبوا مساكن. حتى النباتات ملي تنقلعوهم باش ناكلوهم تيتعذبوا مساكن. تندوي معاه، راه اللفته ملي تنجبدوها من الارض تتغوت ربي اللي خلقها، هي ما تنسمعوش حنا البكا ديالو. هذيك بطاطا هي وليداتها ملي تطلعيهم من تحت الارض وتتقليهم، وليداتها تيشوفوا امهم هكاك ولات فريد. عمرك سمعتي البكا ديال القوق ولا التنخصيص ديال اللوبيا ولا هذيك المذبحة ديال التكتوكه والمجزره ديال الزعلوك وداك التعذيب اللا انساني ديال تفسخ الحمص؟ شتي الدعاوي اللي تديهم من عند هذيك السبانخ؟ الله يستر وصافي. ولكن دابا انا لا قطعت اللحوم وحتى النباتات، شنو غادي نبقى ناكل؟ كل المسكه. ولا لا، كنهضر معاك بصح. انا تنهضر معاه. دابا انا ما باغاش ناكل لحوم على وديت الفورمة ديالي. الفورمة ديال الجليج هادي، الله يهديك، شوفي هما البهائم كلشي تياكل لك، تيضربوه النقعه ديال الخبيزه bio والتبن ريجيم. عمرك شتي شي بقرة مانكا ولا شي نعجة top modèle ولا شي défilé ديال المعزي؟ غمسي غمسي. بسم الله.